في كل مقابلة يذهل العالم. يذهل الضيف إعجابا من تصريحات ولي العهد السعودي المتوالية للصحافة الغربية، أما المتابع فقد تستبد به حيرة، وهو يطابق التصريحات التي تحمل مواقف كبرى مع بعضها بعضا بفاصل لا يتجاوز الساعات. في مقابلة مع التايم يفتش الأمير محمد بن سلمان عن محور الشر، فيعيد ترتيب اللائحة وتموضع الأشرار. لا يعجبه ما انتهى إليه في حديثه للأتلانتيك: الإخوان المسلمون وإيران والتطرف برأسيه القاعدة وتنظيم الدولة. فيقرر في اليوم التالي أن الإخوان المسلمين هم أصل الإرهاب والشرور، وأنهم لا إيران التهديد الأكبر للمملكة. وكان الأمير محمد بن سلمان انتهى أيضا إلى اكتشاف مثير يخالف الوقائع عندما خلص إلى أن الإخوان هم من قتلوا عمه الراحل الملك فيصل المقتول على يد ابن أخيه، وأنهم لا الوهابية التي يصر على نفيها من دفع المملكة للتشدد وأرسى فيها نمط حياة متزمت لينتهي إلى نفير عالمي. أوروبا ستصير قارة إخوانية إن لم تحذروا. لكن القوة الكونية التي يلبسها ولي العهد السعودي بالإخوان ستنهار أمام كلامه، وهو يرد غلو المملكة إلى عام 79، جاعلا منه فاصلا بين السعودية المعتدلة والمتطرفة. إنه عام الثورة الإيرانية، وهو بذلك يصور المملكة أرض الحرمين كيانا غير محصن دينيا بما يكفي، رخوا ثقافيا وخاويا فكريا لتهوي فجأة في حبال التشبع بفكر إيران وتقليده، ما يعني اضطرادا أنه إذا كانت إيران الشيعية مهيمنة فكرا وشكلا على الحياة في المملكة، فذلك أولى بجعلها مصدر التهديد الأول بل الأخطر، بيد أنه يستبعدها من خانة المهددات الماحقات، بالرغم من افتعال أزمة الخليج وحصار بلد مسلم هو قطر بزعم الخطر الإيراني. فإيران بحسب قوله متخلفة جدا وليست شيئا أمام اقتصاد وجيش المملكة. الكلام المراوح بين الإنكار والأمنيات يحيل واقعا إلى خريطة تظهر المملكة نفسها مطوقة بقوى إيرانية شمالا وجنوبا، أنظمة أو ميليشيات ترتبط بإيران وجوديا ومذهبيا، وتستمر صواريخها في ضرب مدن وأهداف في العمق السعودي، كما في الحالة اليمنية، حيث تتحالف الرياض للمفارقة مع حزب الإصلاح اليمني ذي المرجعية الإخوانية، بما يقود إلى سؤال لا عن حصاد الحرب بل عن جدواها ودوافعها ومعناها. الأمير محمد بن سلمان لا يقر الأمور على هذا النحو، فيخرج المملكة من معادلة الصراع ويقول إن الحرب هي بين اليمنيين أنفسهم، أما الضحايا وإن بلغوا 10,000 فهم أخطاء تقع، والتحالف الدولي نفسه يرتكب مثلها. ما المستقبل إذن؟ لا يملك الأمير جوابا سوى التذكير بإعلان خطته السرية القائمة كما يصرح على معلومات استخباراتية بأنه سيعمل على بث الشقاق بين الحوثيين، وتلك فكرة لا يوازيها غرابة غير نصحه رئيس النظام السوري بأن يتعقل ويبتعد عن إيران. مقاربات تسويقية لسعودية جديدة بمنطق لا يفهمه الغرب نفسه، فهو يرى أن التعليم في بلاده يوازي فرنسا. أما إن سئل عن الإصلاحات السياسية فيستدعي من التاريخ ما يظن أنه يقويه في عيون الأمريكيين، فيذكرهم أن من ساعدهم في ثورتهم كانت ملكية فرنسية مطلقة، واضعا بلاده أمام مرآة الأمم في حالة وظيفية هي خدمة مصالح الآخرين. كم يشبه ذلك قشرة تحديثية اجتماعية تصدر إلى عيون الغرب فتتلبس شكل المريب يبعد الشبهات. يخلف الأمير وراءه إماما سابقا للحرم يفتتح مسابقة للعب الورق في مشهد لا يقل عن الأقوال إثارة للذهول.